Salam alaikum, bonjour, bienvenue dans votre chaîne Vos cours chez vous. Cette vidéo elle est dédiée à tous ceux qui s'intéressent au programme de la première année baccalauréat. وتلبية للطلب ديال بزاف ديال التلامذ اللي طلبوني نهضر بالعربية ونشرح لهم بالعربية. ما غاديش نبخل عليهم بيان سور، وحنايا معاهم باش ان شاء الله هذا العام هذا يقدروا يجيبوا نقاط مزيانين في الجهوي، وهذا هو الهدف ديالنا. دونك غادي نبداو مع لا بواط ا ميرفي. دابا غندوزو لي سيزون و لي شابيتر. غنعطيكم كل شابيتر، يا ربي كل سيزون كاينين 3 د لي سيزون. غنعطيكم كل سيزون لي شابيتر اللي فيها ومعها واحد الصوره اللي غتعاونكم باش تعقلوا عليهم ويجيوكم ساهلين فاش تحتاجوهم. مثلا فاش يعطوكم سؤال ديال لو ريبيراج ديال سيتويي لو باساج باغ اكزومبل، يعني كتكون كتقرا لو تيكست كيكونوا عندك دي زانديس، شي حوايج كيبينوا لك انه مثلا كيهضروا على الاضرحه. دونك راه عندي شابيتر 2. الا كيهضروا مثلا على على اي موضوع، مثلا غادي ترجع ديك الصوره كترجع لك في الذهن ديالك دغيا كتلقى لو شابيتر اون كيست. ما تنساش الا عييتي ارتاح شويه ورجع معانا. نبداو في لي شابيتر اي لي سيزون. اول فصل عندنا هو فصل الشتاء، ليفير. ليفير فيه 3 ديال لي شابيتر. شابيتر 1 دار شوافه، كيهضر لينا على دار شوافه. شابيتر 2 فيزيت دو سانكتوير دو سيدي علي بوغالب، اللي هو ضريح سيدي علي بوغالب. دونك تيهضر على زياره ديال هاد الضريح. شابيتر 3 كيهضر لينا على لو ريبا دي مونديون افوغل، الوليمه اللي داروا لدوك الفقراء. ندوزو للفصل الثاني اللي هو فصل الربيع، لو برينتون. فيه 4 ديال لي شابيتر. شابيتر 4 لي زونوي دو لاله عايشه، المآسي ديال لاله عايشه. شابيتر 5 ليكول كورانيك اللي هي المسيد. شابيتر 6 الفصل السادس بريباراتيف دو لا فيت، كيوجدوا الحفل ديال عاشوراء. شابيتر 7 يعني الفصل السابع لا فيت دو العاشوراء، يعني الحفل ديال عاشوراء بالضبط. واخيرا فصل الصيف اللي هو الفصل الثالث. الى رديتوا البال الفصل الاول ليفير كان فيه 3، الفصل الثاني اللي هو الربيع فيه 4، والفصل الثالث فيه 5. تدريجيا غادي كنزيدو. دونك ندوزو لو شابيتر نيميرو 8. شابيتر 8 شابيتر الفصل الثامن لي بيجو دو مالور، مجوهرات ديال التعاسه. داكوغ ندوزو لو شابيتر 9. لو شابيتر 9 تيهضر على ان ميناج اون ديفيكولتي، وبالخصوص على سيدي محمد فاش غادي يكون مريض واحد الفتره اللي هي صعيبه. شابيتر 10 الفصل العاشر. ندوزو لشابيتر 11. شابيتر 11 الفصل الحادي عشر بافارداج دو بون فام، التبرقيق والجماعه والهضره ولا ديسكوسيون النقاش بين العيالات. شابيتر 12 اخر شابيتر اللي هو غادي يهضر على لو روتور دو بير دو سيدي محمد، رجوع الاب الى المنزل ديالو. بالنسبه اللي بغاو يتعمقوا اكثر وياخذوا يعني دي تيغي على كل شابيتر، هاد لي طابلو غادي يعاونوكم. وقفوا لا فيديو، خذوا دي نوت وحاولوا انكم تميموريزيهم في راسكم. داكوغ، يعني اللي هادشي اللي كتبت لكم في الاول هو باختصار، هذا يعني سي بلو بروفون. الوغ شابيتر 1 الفصل الاول عندنا لا سوليتود دو لونفون، اللي هي الوحده تاع الطفل، الاحساس ديالو بالوحده. لي زابيتون دو دار شوافه، سكان دار شوافه. لي سيريموني دو لا فويونت، هذوك الطقوس اللي كانت كديرهم شوافه. لا ديسبوت اونتر زبيده اي رحمه، المدابزه اللي كانت بين زبيده ورحمه. يعني الا لقيت هاد 4 ديال المواضيع في النص اللي عطاوني، راه حنا كنهضروا على لو شابيتر نيميرو 1. شابيتر نيميرو 2 لو مسيد ان اسباس étouffant. المسيد هو واحد المكان اللي خانق بالنسبه لو ناراتور ديالنا. لا فيزيت دو سانكتوير اللي هي زياره الضريح، لاله عيشه اي لاله زبيده اونتر فاش مشاو بجوجات. دونك لا فيزيت دو سانكتوير بار لاله عيشه اي لاله زبيده.
le mausolée ou bien le sanctuaire اللي هو نيت ضريح سيدي علي بوغالب. دونك هاد المواضيع ثلاثة يعني غادي نقولوا باللي كنهضروا على لو شابيتر نيميرو 2 الفصل الثاني. ندوزو للفصل الثالث شابيتر 3 لو فقيه دو مسيد يعني الفقيه ديال المسيد اون ميزير ريديكول اون ميزير مأساة سخيفة اولا ما عرفتش كيفاش نشرحها مزيان. لا ديسباريسيون دو زينب زينب فاش غادي تجلى ليهم يعني اختفاء زينب سون روتور ايتي لوكازيون دورغانيزي اون سيريموني فاش رجعت زينب كانت واحد الفرصة واحد المناسبة باش يديروا واحد الوليمة للفقراء. دونك هنا كنهضروا على لو شابيتر نيميرو 3. هاد ثلاثة ديال لي شابيتر اللي عاد هضرنا عليهم كاينين في فصل الشتاء. دابا غادي نهضروا على 4 ديال الفصول اللي كاينين في فصل الربيع. علاش كنقول لكم هاد الفصول؟ باش يعاونوكم على ترتيب الاحداث لي زيفينمون في دماغكم تعرفوهم بالترتيب ديالهم. شابيتر 4 هاد لو دوكيومون هذا اللي خديت راه فيه بعض الاخطاء يعني غادي نحاول نقرا لكم بالطريقه الصحيحه. المهم لا فيزيت دو لاله عائشه زياره لاله عائشه Zoubida et Aïcha livrent à leur commérage et Sidi Mohamed part au jeu avec les enfants. دونك هنا كيقولوا بلي زبيدة اي عائشة منغمسين في الطرطرة ديالهم في التبرقيق في الهضرة وفي الجمعة وسيدي محمد مشى يلعب مع les enfants. Chapitre 5 il parle de la faillite de مولاي العربي. الإفلاس ديال مولاي العربي. لاله عائشة vend ses bijoux فاش غادي تبغي تبيع لي بيجو ديالها باش تعاونو. La mort du coiffeur de Sidi Mohamed Ben Tahar. هادو هما les événements اللي كاينين عندنا في chapitre 5. Chapitre 6 le nettoyage du مسيد fait par les enfants. Donc les enfants غادي ينقيو المسيد. L'achat des nouveaux vêtements à l'occasion d'Ashura. شراء الملابس الجديدة بمناسبة عاشوراء. Chapitre 7 les festivités de Ashura. Sidi Mohamed part en Msid pour festoyer l'occasion. دونك الاحتفالات اللي كيكونوا بمناسبة عاشوراء وسيدي محمد غيمشي للمسيد باش يحتفل بهذه المناسبة. دابا غندوزو للفصل الصيف اللي هو الفصل الثالث واللي فيه 5 ديال لي شابيتر. غنبداو بهاد الثلاثه الاولين وندوزو لجوج الاخرين. داكوغ دونك غنبداو بشابيتر 8 le combat entre le père du narrateur avec le دلال rusé دلال بحال السمسار. دونك المدابزه اللي غادي تكون entre le père du narrateur avec دلال le jour où il emmène Zoubida pour lui acheter des bracelets. النهار اللي غادي يمشي هو وزبيدة باش يشري لها des bracelets دبالج. le remariage de مولاي العربي. الزواج المرة الثانية ديال مولاي العربي. دابا ندوزو لو شابيتر 9 لو شابيتر 9 ruiné يعني أفلسة ولا مفلس après avoir perdu son capital من بعد ما فقد رأس المال ديالو. عبد السلام laisse sa famille pour aller travailler au faubourg de Fès. هنا فاش غيخلي عبد السلام لا فامي ديالو باش يمشي يخدم afin de rétablir son atelier باش يعاود يوقف على رجليه l'atelier ديالو ماشي المصنع لاتولي اللي كيخدم فيه الصنعه ديالو. دونك كي قلنا الاب ديال لو ناراتور مشى للحقول باش يخدم وباع الاساور باع شي دبالج باش يقدر يوقف لاتولي ديالو. لا فيزيت دو لاله عائشه. هاد لا فيزيت فيها لو شانجمون دو سيلسي تغييرات تغيير ديالها و لا ديسيزيون دالي كونسلتي لو فويون سيدي العرافي فاش قالت هي ولاله زبيده غيمشيو عند واحد الشواف اللي سميتو سيدي العرافي. ندوزو chapitre 10 la visite de Sidi El Arrafi. Le voyant aveugle a pu remédier aux commentaires féminins. Donc الزيارة ديال سيدي العرافي داك الشواف c'est un voyant aveugle هو شواف اللي هو عمى ما كيشوفش. il a pu remédier aux commentaires féminins قدر انه يعني يرضي دوك التعاليق ديال لاله عائشه ولا لاله زبيده. لو بير absent الاب كان غائب. il parvient
à ravir sa petite famille délaissée par l'envoi d'une somme d'argent. يقدر أنه حتى هو يفرّح لا petite famille ديالو، العائلة ولا الأسرة الصغيرة ديالو ب بواحد لا somme، واحد المبلغ اللي صيفطوا ليهم. ودابا آخر يعني chapitre اللي عندنا في الرواية، عندنا chapitre numéro 11 فيه le martyre dont souffre مولاي العربي auprès de sa nouvelle épouse. داك المأساة اللي كيعيشها مولاي العربي حدا الزوجة الجديدة ديالو. سلامة la marieuse avoue sa responsabilité. هاديك البنت اللي هي سلمى كتعترف أنها هي المسؤولة على هاد الزواج أو الزواج المرة الثانية ديال مولاي العربي. داكوغ، ندوزو لآخر شابيتر. عرفتكم عييتو فريمون، إلا صبرتو معايا حتى لهنا راه برافو ليكم فريمون. أنا عييت ولكن حتى أنا باقا صابرة معاكم. ما عليناش. شابيتر نيميرو 12 l'abstinence du petit سيدي محمد d'aller au مسجد. دونك l'abstinence يعني كيرفض أنه يمشي. le retour du père joie de la famille de مولاي العربي tranquillité d'âme de لاله عيشة. دونك هنا لو روتور اشنو كيرجع لو بير، دونك الفرحة ديال العائلة. هنا راه كاتبين لا في دو لا فامي دو مولاي العربي، حتى مولاي العربي كيرجع لاله عيشة وكترجع ليها الطمأنينة ديالها. Et finalement, la réouverture de la boîte merveilleuse par le petit enfant qui s'insinue de nouveau dans son petit monde. إعادة فتح العلبة أو صندوق العجائب ديال سيدي محمد، كيعاود يغرق في داك لو موند ديالو، في العالم ديالو الصغير.